السلام عليكم عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل حظاظات اساور كده بالخرز رجالي وبناتي، هتنفع الاتنين طبعا، سهلين جدا يعني، سهله نص نص يعني، بس هي حلوه صراحه وهتعجبكم ان شاء الله. وطبعا ليها القفل اللي بيضيق ويوسع وكل مشتملاتها اهي. يلا نشوف. اول حاجه هستخدم الخيط الصيني ده او خيط الحظاظات، ده شكله اهو. هستخدم منه واحد طوله 180 سنتي، وخيطين تاني طول كل واحد منهم 50 سنتي، وخرز زي ده، بس اي خرز عندكم عادي، ولزق او سلوتيب زي ده، بس اي لزق يعني عندكم، ده اللزق بتاع الدهانات. اول حاجة هقيس كده جزء من البداية هنا كده، هيكون طوله حوالي 13 سنتي اهو. تمام. بعدين بقى هثبته على الشكل هنا هو عشان المشبك ده بيخلي الخيط يفك، فانا حطيت اللزق يعني عشان بيزهقني صراحة. هجيب بقى الخيط اللي هو طوله متر و80 سنتي ده، هحطه من تحتيه، وهابتدي بقى أعمل عقد بطريقة المكرمية. هاحط الخيط بالشكل ده والخيط التاني فوقيه اهو، وبعدين هادخله من تحت الخيطين وجوه الدايرة برضو من تحت، وهابتدي بقى أساوي الطرفين زي ما وريتكم قبل كده، واحط ايدي علشان نساويهم ويبقوا الاتنين قد بعض زي الفل. هطلع بقى الرابطة لحد فوق، وهابتدي اجيب اللي على اليمين اهو والتاني فوقيه، وهدخله من تحت الخيطين وجوه الدايرة. هنعمل برضو ربط تاني، هو مش عدد ربطات معين يعني، تمام، بس انا عملت حوالي 6 ربطات او 7 كده. تمام، بصوا بقى كده. هاجي بقى هلسع الاطراف من هنا، علشان بس في ناس بتقول لي الخيط مش بيدخل في الخرز، فلازم تعملوا الطريقه دي عشان يدخل على طول. هبتدي ادخل في كل طرف من الطرفين دول 22 خرزه. بصوا هي مش عايز تدخل قوي، فهنضطر نلسعها تاني اهو زي الفل. دخلت اهي عادي خالص. هنلسع لسعة كمان. بصوا بقى لما بنلسع هطلع حتة كده، شايفين في حتة رفيعة طلعت من الخيط، عادي خلوها، دي بتنفع قوي في تدخيل الخرز اللي ضيق شوية، بنتعب اوي احنا والله في موضوع الخرز ده يا جماعة. هندخل بقى اهو، برضو هوريكم الحتة هنا اللي طلعت دي بشكل اوضح، عشان لو ما خدتوش بالكم المرة اللي فاتت قصيت منها حتة صغيرة وسايبة حتة رفيعة اهي عشان تشوفوا الخرزة بتدخل ازاي بسرعة اهي. تمام كده، خلاص عملنا ال 22 خرزة اهو. بننزل بقى كده اهو. هسيب بس خرزة واحدة فوق على الشمال، هسيب الطرف الخيط الطويل اللي على الشمال ده دلوقتي مش عاوزاه. هجيب الطرف اللي على اليمين ده هحطه فوق الخيطين بالشكل ده، شايفين كده زي الفل. وهروح بقى مدخلة الطرف بتاعه من تحت الخيطين اهو. ركزوا في النقطة دي لان دي اهم حاجة. وبعدين هروح بقى مدخلاه من تحت الدايرة المقفولة دي، شايفين؟ بس كده احنا كده كأننا بنلفه مش بنربطه، احنا ما بنعملش عقدة، احنا بنلف الخيط. تمام. حاول بس نخليه يتظبط من فوق كده وخلاص. هروح دلوقتي مطلعه خرزتين اهو، واحدة يمين وواحدة شمال، برضو هحط الخيط بنفس الطريقة فوق الخيطين اهو، وبعدين هجيبه من تحت الخيطين وبرضو تحت الدايرة زي ما انتم شايفين اهو زي الفل. حلو قوي. هنطلع خرزتين كمان، احنا كأننا بنطلع الخرز بميل، شايفين كده الخرز مايل ازاي؟ برضو هجيب الخيط بنفس الطريقة اهو، بعدين هدخله من تحت الخيطين وايه كمان شاطرين تحت الدايرة زي الفل. هنطلع كمان خرزتين اهو نفس الطريقة كده لحد ما ايه ما بنوصل لحد الاخر خالص اهو فوق الخيطين، وبعدين من تحت الخيطين وتحت الدايرة برضو زي الفل. خلاص كده وصلنا للاخر. في الاخر برضو اخر خرزتين اهم عندي، هنعملهم برضو بنفس الطريقة، انا بس حبيت اوريكم النهاية عشان تبقوا عارفين هنقفل ازاي اهو. هطلع بقى اخر خرزة معانا، برضو هعمل نفس الطريقة اهو فوق الخيطين وتحت الخيطين ومن تحت الدايرة. بصوا بقى في النقطة دي عشان دي اهم حاجة، هنعمل عقدتين من تحت عشان يمسك على الخرز. بصوا هعمل عقدتين ازاي، بلفهم ازاي على صباعي وبدخلها من تحت اهو. تمام. واحدة كمان هنعملها بنفس الطريقة اهي، عشان الخرز هيتحرك معانا، لو ما عملناش كده هيبقى شغلنا كله هيبوظ. دلوقتي بقى هشيلها
وهاجي دلوقتي بقى شوفوا الخطوة المهمة هنعمل إيه بالخيط التاني اللي معانا، اللي هو الخيط الطويل التاني. بُصّوا بقى آدي الخيط أهو، هاجيبه من تحت العقد اللي إحنا عملناها شايفينها؟ ومن ورا، حلو جبته من فوقيها ولفيته من ورا، بعدين هاجيبه من تحت الخرزة ديّة وهالفه برضه من ورا، وبعدين شايفين الخرزة التانية اللي نازلة دي برضه من تحتيها وألفه من ورا، تمام، بعدين بقى تحت الخرزتين اللي مايلين دول أهو، وألف من ورا، بُصّوا أنا شغالة إزاي، تحت وألف من ورا، من تحتيهم وألف من ورا، بُصّوا من تحتيهم وألف من ورا، شايفين اللي بيحصل؟ أهو، هتفضلوا ماشيين بنفس الطريقة لحد ما بتخلّصوها خالص. هي كده خلصت معانا، هاثبّتها تحت وهاطلّع الخيطين الطوال اللي أنا كنت شغّالة بيهم والاتنين اللي في النُص هاسيبهم، وهاعمل عُقَد بطريقة المكرمية برضه زي ما عملنا في البداية عشان برضه نقفلها تكون النهاية زي البداية بنفس الطريقة، مرّة من الشمال ومرّة من اليمين، أهو. تمام، باشوفهم بقى لو قد بعض خلاص باوقّف، هابتدي بقى أقص الأطراف، طبعًا الأطراف الطويلة اللي كنا شغّالين بيها، وهالسع بالولاعة وزي ما قُلت لكم لمّا تكون الولاعة لسه سخنة بندوس على الخيط على طول عشان يلزق وما الطرف التاني أهو برضه بنفس الطريقة، زي الفل. طيب هابتدي بقى أعمل هاجيب خيط من اللي أنا قصيته دوّة هاعمل بيه القفل اللي بيضيق ويوسع، بامسك الخيطين بالطريقة دول أهم، وأجيب الخيط تحتيهم بالشكل ده، بُصّوا أنا باشتغل فيها إزاي أهو. طبعًا باقص الأطراف برضه بالسعهم، وهابتدي بقى أعمل عقدة من عند كل طرف، عقدة عادية خالص، أنا ما عرفتش أدخّل خرزة في الآخر لإن الخرز ده ضيّق فما عرفتش أدخّله في الخيطين، فعملت عقدة بس يعني. هاساوي بقى الطرفين كده، وهابتدي بقى أقص، وهنلسع برضه بالولاعة، بندوس عليها وهي سخنة زي الفل، بصوا بقى الشكل والجمال، حاجة آخر حلاوة أهي، هي خدت وقت مش هاكدب عليكم والاتنين مع بعض، أنا صراحة عجبتني السودا أكتر، أنتم قولوا لي بقى أنهي اللي عجبتكم أكتر، وسلام لحد ما أشوفكم في فيديو جديد.